الله وبركاته. اليوم راح نديرو فيديو على لي سويت نيميريك. اون سويت ريكورونس معناتها المتتالية التراجعية اللي ديجا قريتوها في الثانوية. هنا عندنا تمرين راح نديروه. هادي خاص السنة الأولى جامعي. راح نحلو هاد التمرين مع بعض. عندنا يو ان هي اون سويت ريكورونس معناتها المتتالية التراجعية. واش قريتو فيها المتتالية التراجعية؟ هي معناتها إذا حبيت تحسب أي حد، باغ اكزومبل عندك يو ان بلس ان توجور تجي بلس ان. وإذا بغيت باغ اكزومبل تحسب أي حد زعما باغ اكزومبل يو دو ولا يو ان، باغ اكزومبل يو دو تعوض بالحد اللي قبله هنا توجور تعوض. سماوها الاسم تاعها ريكورونس باسكو كي تبغي تحسب الحد اللي راك باغيه اوبليجي عليك تعوض هنا ان بالحد اللي يجي قبله. هذه هي. عندنا التمرين يقول يو زيرو، عندنا يو ان بلس ان هي ليكسبرسيون تاع يو ان. عندنا يو ان بلس ان يقال يو ان او كاري موان دو. وعندنا يو زيرو معناتها الحد الاول تاعها كبير على 2، معناتها من ثلاثة حتى بلس لانفيني. كيسيون نيميرو ان يقولك مونطري كو يو لي ان supérieur ou égal à 2. Question numéro 2. Étudier la monotonie de UN. Question numéro 3. Est-ce que UN était convergente? Calculer sa limite. نبدو بالسؤال الأول. عندك montrer que UN supérieur à égal à 2. دونك هنا راح نستعملو لا ريكورونس. ماشي معناتها لا ريكورونس هو البرهان بالتراجع. ديجا عندكم عليه أفكار. عندنا فيه زوج شروط لازم نديروهم. لازم الأولى نبرهنو بوغ ان ايغال ا زيرو، ومن بعد نبرهنو بوغ ان بلس ان. هنا نستعملو لا ريكورونس باش نبرهنو على هادي. الفو utiliser لا ريكورونس، مكانش حل واحد اخر. دونك هنايا لا ريكورونس الشرط الاول هي بوغ ان ايغال ا زيرو. معناتها واش معناتها هاد الكتابة؟ معناتها نروح هاد الان ايغال ا زيرو نعوضها هنا هاد الان، تصبح اي زيرو ستريكتومون ايغال سوبيريور ايغال ا دو. هنا كيف راح نبرهنوها؟ راه عندنا هنا ديجا يو زيرو راها سوبيريور ا دو، دونك معناتها هنا راه عندنا الجواب. ها يو زيرو راه ديجا سوبيريور ا دو، دونك هنا يو زيرو سوبيريور ايغال ا دو. كيف دونك هادي سي فيريفي. وهنا واحد الهضرة لازم تكتبوها هنايا، وهاد الهضرة ينقبوكم عليها. هنا لازم تكتب بلي مادامك برهنت على هادي بلي راها فري، هنا لازم مادامك برهنتها بلي هادي راهي فري بوغ ان ايغال زيرو، لازم تفرضها بلي راهي فري باش تبرهن بوغ ان بلس ان. دونك هنا تكتب on suppose que un est vrai et on montre pour un plus un. شو نديرو هنا؟ نحكمو هاد المتراجحة اللي عندنا اللي هي إلي ان، نزيدو هنا واحد إلي ان بلس ان سوبيريور و إيكال ا دو. دونك لازم نبرهنو بلي هادي إلي ان بلس ان اللي هي إلي ان أو كاري موان دو كبيرة على 2. واش من الحاجة الأولى باش نبرهنو لازم ننطلقو من الفرضية. واش هي الفرضية اللي فرضناها؟ فرضنا بلي حنا فرضنا سيبوزيسيون رانا فارضين بلي إلي ان راها كبيرة سوبيريور إيكال ا دو. لازم نوصلو لهاد العبارة، لازم من الإي ان نوصلو لإي ان بلس ان، و إي ان بلس ان هي إي ان أو كاري موان دو. دونك حنا راه عندنا هنايا إي ان بلس ان هي إي ان أو كاري موان دو.
راح من هادي نديرو نسيو من هادي ننطلقو من هادي ونوجدو هادي، لازم نوجدوها كبيرة على 2. دونك حنا شنو عندنا الفرضية؟ عندنا أولي كبيرة سوبيريور إيكال ا 2. حنا أو بليس أ شنو تساوي؟ هي أو أو كاري موان 2. ها هي أو بليس أ، هي أو كاري موان 2. دونك باش نتحصلو على هادي الأولى عندنا أو كبيرة على 2، نديرو نربعو هنايا، نربعو لي دو كوتي. دونك تولي أو كاري هنا تولي 4. 2 أو كاري سي 4. دونك واش لازم لنا باش نوصلو لهاد ليكسبرسيون؟ لازم لنا 2. دونك نزيدو موان 2 في لي دو كوتي، تولي أو كاري موان 2. 4 موان 2 تعطينا 2. دونك هادي ها رانا حنا من أولي أن وصلنا لأولي أن بلس أن. دونك سي فيريفي، سي بون برهنا عليه. شتو يعني ما توجور كي تجو تبرهنو على هاد النوع من لي كيسيون لازم لا ريكورونس، لازم الاولى تفرضو ومن بعد تشدو هاد اللي عطاوها لكم، هاد ليكسبريسيون اللي عطاوها لكم، ومنها تنطلقو حتى توجدو هادي ان بلس ان. معناتها هاد السؤال لازم يكون في راسك ديريكت، باش اللي تشوفها في ليكزامان طيح عليه. دونك لا دوزيام كيسيون يقولك étudier la monotonie de إليان. واش معناتها لا مونوتوني؟ كاين بزاف ما يعرفوهاش. لا مونوتوني هي اتجاه هاد لا سويت، اتجاه التغير كما كنتو تقولوا له في الثانوية، اتجاه التغير في المتتالية. معناتها اذا راها كرواسونت ولا ديكرواسونت. دونك حنا كي كنا نديرو باش ندرسو اتجاه التغير، دونك يفو étudier لازم ندرسو الإشارة تاع ان بلس ان موان ان. إذا لقيناها كبيرة على 0 معناتها راها كرواسونت زايدة، إذا لقيناها صغيرة على 0 دونك راها ديكرواسونت. كيف راح نبرهنو ليها؟ دونك نشدو إلي ان بلس ان موان أو ان. هاد العبارة اش تساوي؟ إلي ان بلس ان تساوي هي أو ان أو كاري موان 2، و أو ان هنا موان أو ان، دونك تولي لنا أو ان أو كاري موان 2 موان أو ان. دونك هنا راه عندنا une équation de second degré de variable U1. Donc هنايا غادي نكتبوها U1 au carré moins U1 moins 2. دونك غادي نديروها إيكال à 0 نحوسو على لي غاسين. On cherche les racines de cette équation. دونك نديرو دلتا إيكال B au carré اللي هو moins 1 au carré هو 1 moins 4 fois A اللي هو واحد ها هو A fois C fois moins 2. دونك تولي 8. لا غاسين تاع 8 هي، سمحولي هنا غلط، عندك موان 4 في موان 2 هي 8. 8 مع هاد البلوس 1 مع هاد الان تولي 9. دونك هنا لا غاسين تاع دلتا هي غاسين دو 9 في 3. دونك U ان عندها لافي دو سوليسيون، زوج حلول عندها هنا موان بي اللي هي العكس تاع موان هي ان موان لا غاسين دو تاتا 3 اللي هي 3 sur 2 fois 1 2 fois 1. دونك ها هي لا سوليسيون الاولى اللي هي 1 moins 3 c'est moins 2 moins 2 sur 2 c'est moins 1. دونك الثانية هي 1 moins b plus la racine de 3 la racine de delta sur 2. Donc U2 U1 2 on a U1 1. On a 4 sur 2 c'est 2. Donc les solutions sont moins 1 et 2. Donc نديرو هنا بالخوف يزدو ان طابلو صغير
هنا يو لي ان، هنا موان لانفيني، هنا بلوس لانفيني. واش قلنا شحال عندنا؟ كات اي موان زان. نديرو هاديك يو لي ان بلوس ان موان يو ان، ندرسو لاسين تاعها الاشاره. دونك تنعدم عند هادو زوج. دونك من هنا تجي هنا تجي الموان، هنا بلوس بلوس. مي لو بروبليم اللي احنا كيف راح نعرف اذا اوني ان، اذا اوني ان متزايدة ولا متناقصة؟ نو نو سي دو ديزولي. نو تجيك نو. كيف راه نعرف من هاد الجدول انا راه كاين لو سين بلوس موان بلوس. كيفاه؟ باسكو لي سويت ماشي معرفين على ار. لي سويت نخدمو بهم الكوترير في لي نومبر، في لي نومبر ناتورال، عدد طبيعي معناتها من الصفر حتى بلوس لانفيني. مي كي داير الانترفال اللي انا راح نديه. دونك هنا واش راح هنا شديرو، هنا نروحو نشوفو البداية. اش راح اعطيكم؟ راح اعطيكم اي ان. شوفو داك الحصر هذاك اللي عندكم. راح اعطيكم هنا اي ان سوبيريور او ايكال ا دو. دونك عرف بلي المجال اللي غادي الانترفال اللي غادي تديه هو من دو بلوس لانفيني. راح تشوف هنايا لا مونوطوني من دو بلوس لانفيني، ها هو الانترفال. دونك هنا كي راها دايرة لا سويت راهي لا السين الاشارة راهي موجبة. دونك اي ان كي راهي اي croissante tout simplement. كاين طريقة واحدة أخرى إن شاء الله في فيديو جاي نوريها لكم، تاع نبرهنو عليها بهذيك العبارة اللي عاطينها لنا تاع اي ان سوبيريور ايكال ا دو. دونك troisième question قالك اسكو اي ان كونفيرجونت. شنو معناتها كونفيرجونت؟ كونفيرجونت هنا هي لا ديفينيسيون تاعها سي ليميت دو اي ان ايكال عدد الناس. دونك ان كونفيرج بلس لانفيني ايكال ا، tel que هاد ال A appartenant à R. لازم لا ليميت تاع إلي ان تعطيك ان نومبر. ما إذا تعطيك نومبر دونك سي كونفيرجونت عند هداك النومبر. ما تجي واحد واحد الحد تجي واحد الحالة وين تبقى تتقارب عند تقرب عند هداك النومبر ا. إذا لقيتها بلوس لانفيني ولا موان لانفيني معناتها هاد لا سويت راهي ديفيرجونس متباعدة. دونك هنا واش راح نديرو؟ هنا نعرفو هادي شدوها بلا حلوها عقلكم معايا، شدوها في ريسانكل. كي تكون عندكم اون سويت اون سويت ريكورونس كيما هكا يو ان بلس ان ولا كي يقولك حسب فيها زعما كي يقولك بين بلي راهي اسكو راهي كونفيرجونت. الحاجه الاولى واش الحاجه اللي لازم تقولها هي لازم تحسب لا ليميت. هي كاين زوج تاع كاين زوج تاع كاين زوج ديال كسموه باش تبرهن على اسكو يو ان راها كونفيرجونت ولا لا. الحاجه الاولى زوج حوايج. عندك الحاجه الاولى هنا عندك سي يو ان اي ماجوري معناتها محدودة من الأعلى. اي croissante donc elle est convergente. هادي ما تنجمو تعقلو عليها باسكو درتوها في الترمينال. كي كنتو تبرهنو على المتتالية كي ديرو تعرفوها متقاربة. عندكم دو كا، عندكم جوج صوالح. عندكم يا تحسب لا ليميت وتلقاها ان نومبر، ولا مع التمرين تبينها باللي راهي محدودة
محدودة من الأعلى، ولا إذا كانت محدودة من الأعلى دونك، ولا محدودة من الأعلى ومتزايدة دونك تقول لها هي كونفيرجونت، ولا كانت محدودة من الأسفل ومتناقصة تقول لها هي ديفيرجونت. هذه هي. دونك أنا واش راح نديرو، أنا راح نحسبو لا ليميت. دونك كي تحسب لا ليميت توجور هادي شدوها في عقلكم، كي يقول لكم حسبوا لا ليميت، راح هذا السؤال هذا زوج تاع دو كيسيون راح ندمجوهم في رحبة باش نعرفو ديريكت لا كونفيرجونت ولا ديفيرجونت. الحاجة الأولى أنا اللي تجيني ساهلة هي نحسب لا ليميت ديريكت. كي ديرو تحسبوا لا ليميت، كي تكون عندكم سويت كيما هكا يو ان بلس ان يقال يو ان اكسيتيرا. انا شوف عندنا واحد القاعدة، عندك لا ليميت تاع يو لي ان بلس ان، لا ليميت تاع هادي دونك ان اونفير بلس لانفيني تساوي لا ليميت تاع يو لي ان. هادي اون ريغل، لا ليميت تاع ان بلس لانفيني تاع يو ان بلس ان ولا يو ان تاع كاع الحدود غادي تجي واحد الحالة وغادي يولو متساويين. دونك هادي تساوي ال، هذا ال appartenant à ان. دونك انا شادير عندك يو ان بلس ان يقال يو ان يقال ال، هذاك ال عدد، هذاك الال دونك تروح العبارة تاع يو ان بلس ان وين ما تلقى يو ان عوضها ب ال، وين ما تلقى يو ان بلس ان عوضها ب ال. حنا واش عندنا في المثال تاعنا، عندنا يو ان بلس ان يقال يو ان او كاري موان دو. دونك قلنا يو ان بلس ان يو ان كونفيرج فير ال، دونك هنا تعوض ال، هنا ايكال ال او كاري باسكو هنا يو ان او كاري ال او كاري موان دو. دونك هنا دير تبغي تحلها هكا ولا تبغي دير المجاهيل في تجبدهم قاع في طرف واحد، تولي لك ان دو ال او كاري موان ال موان دو ايكال زيرو، ودير تحسب دالتا تاعك اللي هو دالتا ايكال هنا بي او كاري سي ان موان كات فوا ان فوا موان دو دونك ايكال نوف. لا راسين دو دالتا سي تخوا. دونك كيما لقينا هسا، لقينا ال ان اي ال دو، دونك لقينا حنا ال ان، لقينا ال ان موان زان، لقينا لقينا ال دو دو. مي كي داير راه عندك دو سوليسيون، معناتها هادو زوج لي ليميت. مي كي داير اللي راح تديها نتا كيفاش، ما غاديش من راسك تقول لي ندي موان زان لا ولا دو. شنو هو الشرط اللي يبين لك باش الشرط اللي يبين لك باش تدي وحده فيهم، باش يضرب باش غير تعرف كي داير اللي غادي تديه. باغ اكزومبل هاد الشرط لا بين لك هذا صاي، هذا ما تشوش فيه، هاد الموزع ما تشوش فيه، تدي واحد فيهم. شنو هو هاد الشرط اللي نعاود نقول لكم عليه؟ هذا توجور شوفوا في هذا، في هذه الاولى عندك يو ان سوبيريور ا دو، سوبيريور او ايغال معناتها اكبر او يساوي. دونك دو ما راهاش كبيره على دو بصح راهي تساوي دو. وهنا بصح ماش عندك هنا يو ان، انا منجمش تدي موان، باسكو موان زا راهي صغيرة ديجا على دو، ماهيش داخلة في هاد الانترفال. باش تشوف هذاك هذا انت غادي تحل ليكواسيون تاعك، تلقى زوج تاع الحلول، تلقى دو سوليسيون، تشوف كي داير تشوف كي دايره فيهم اللي تنتمي لهاد المجال اللي هي من زوج بليس لانفيني، ولا دي فوا تكون يو ان محصورة ما بين زوج تاع لي نومبر، وتشوف كي داير اللي ينتمي لها، تشوف هذاك لا ليميت. دونك الا كانت هنا باغ اكزومبل يو ان محصورة ما بين ان اي دو، دونك في هذيك الان تختار وحده فيهم تكون محصوره بين هذاك الانترفال. كيما هنا راه عندنا من دو، عندنا يو ان سوبيريور ايكال ا دو، دونك غادي تدي الانترفال من دو لبليس لانفيني. دونك تشوف هنايا، شوف هنا عندك، دونك واش عندك عطاتك لا ليميت، عطاتك زوج تاع لي سوليسيون، بس هو ليكواسيون تعطيك دو سوليسيون، بصح انت غادي تجي في راسك تقول لي كي داير لي نديها هادي ولا هادي. ماشي قلنا نروح نشوفو يو ان وين راهي محصوره، لقينا يو ان سوبيريور ايكال ا دو، دونك ديريكتومون هذا هي لا ليميت. هادي شدوها مليح في راسكم. دونك نحسب ليميت يو ان، دونك يو ان اونفير بلس لانفيني ايكال ا دو.
هنا ما غاديش تكتبها البروف ديريكت هاك باسكو ما راحش يعطيك لا نوت كومبليت. دونك هنا راح تجوستيفي له، تقول له باسكو زعما هنا يو ان، تكتب هنا اون ولا بويسكو يو ان بس supérieur égal à 2 donc il est 1 supérieur donc la limite de 1 donc 1 convert plus l'infini égal à 2 direct. هادي شدوها مليح في راسكم وراح نعاودها لكم. قلنا كي يقول لك حسب لا ليميت كيما فهمتكم، ملي تلقى يو ان كي تكون عندكم سويت ريكورونت كيما هكا يو ان بلس ان ايكال يو ان بلس دو، وي راه على حسب ليكسبرسيون. كي يقول لك حسب لا ليميت في بلاصة في بلاصة يو ان تحط ال، وفي بلاصة يو ان بلس ان تحط ال. باسكو علاه؟ باسكو هنا هادو يو ان بلس ان و يو ان راح يجيو واحد الحالة وين غادي لا ليميت تاعهم تولي متساوية، دونك كاع يوليو يتساويو عند هاديك لا ليميت. دونك وتحل ليكواسيون، اذا خرجت لك ايكواسيون دوزيام دوغري الدرجه الثانيه راح تعطيك دو سوليسيون، بصح انت غادي تجي في راسك تقول لك كي دايره اللي نديها اسكو السوليسيون الاولى ولا الزاوجه. تروح عند الشرط اللي راهم عاطينها لك يو ان تشوفها والانترفال اللي راهي محصوره به، وتشوف اسكو هادوك لي سوليسيون ال 1 و ال 2 كي دايره اللي تنتهي كي دايره كي ابارتيان ا سو انترفال. اذا لقيتها تنتمي لهذاك وحده فيهم، اذا لقيتها تنتمي سير غادي تخرج لك وحده فيهم. اذا لقيت وحده فيهم تنتمي لهذاك المجال دونك هذيك هي لا ليميت. وبهذا كنا كملنا مع هذا الفيديو، ان شاء الله نتلاقوا في فيديو جاي ان شاء الله. ما تنسوش ديروا ابوني في لاشين تاعي، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.